فلسطيني على طريقة أختي. نسوي مسخن فلسطيني على طريقة ميامي. مكونات: استخدمنا 5 بصل، راسين بصل، كمون وفلفل، كمون وفلفل أسود، سماق، سماق، أسود، دبس الرمان، دبس الرمان، كاملة، ونص دجاجة لأن كافي علينا، احنا بس نفرين، ملح، وزيت. نخلي وزيت أكيد. يلا نبلش. البصل بالصينية، نخلي السماق، نخلي البصل، ملح، فلفل اسود، كمون. هسه نخلي دبس الرمان وزيت اكيد. هسه نمزج. هسه نخلي ملح، كمون، دبس الرمان وزيت أكيد مكونات سوا. نخلي الدجاج، نحط الدجاجة بالسكينة بهاي الطريقة. ملح على الدجاج، سماق على الدجاجة، نمزج الدجاجة ويا نخلي الدجاجة، نمزجهم كلهم سوا. ونخليها ساعتين بالفرن لحد ما تستوي كلش. ونغطيهم وعلى الفرن.